عسلامة ومرحبا بكم في كوجينة رؤى. اليوم جيتكم بوصفة جديدة اللي هي النواصر بالدجاج العربي. لوصفتنا اليوم باش نستحقوا زيت زيتونة، طماطم، طماطم حكة bien sûr، فلفل احمر، ملح، كركم، حمص، فناريا، بصل، دجاج عربي وبطاطا ومغرفة تنجموا تستغنيو عليها، راهو مغرفة هريسة fumée، هريسة مدخنة، هريسة عربي مدخنة. الحصيلو باش نبدا نفوح الفطور، باش ناخد الطنجره متاعي باش نصب فيها الزيت، باش نحط راس بصل كامل entier، وباش نقطع الراس الاخر. donc نستحقوا زوز روس بصل، راس بصل نحطوه en entier وراس باش نقطعوه كيما تشوفوا في الفيديو جويد باهي. نكمل نحط les ingrédients تاعي. حطيت الدجاج العربي، حطيت زوز مغارف باهين طماطم، باش نحط مغرفه فلفل احمر، نكمل نزيد عليهم الحمص ونفوح الفطور شوية ملح وفلفل اكحل. باش نزيد عليه الكل شوية ماء، شوية ماء يمكن حكاية ربع كاس، ونخليه يتشكشك مليح في بعضه. كيما تشوفوا ما حطيتش برشا ماء، juste دوب ليش هكا شوية باش تشكشك لي المرقه متاعي. و à côté باش نبدا نحضر النواصر متاعي، باش نفوحها ملح وكركم وشوية زيت زيتونه ونخلطها في بعضها. الحصيلو كيما تشوفوا في الفيديو نحاولوا نخلطوا مليح مليح كعبة النواصر متاعنا بالزيت زيتونه باش ما تعجنليش كي نحطها تفور من بعد. هذه الصوص متاعي شكشكت، ما تطلبش برشا وقت، معناها juste باش نحي قروصيه الطماطم شكشكتها، وباش نزيد عليها تو كل هريسه مدخنه. راهو كان ما عندكمش الهريسه مدخنه c'est pas grave، اما اني تعجبني خاطر ça apporte un goût spécial. تنجموا تحطوها، تنجموا تستغنيو عليها. نخلط هادو بلاش مع بعضهم مع الهريسه، وباش نمرق للصوص متاعي، وباش نرمي السفناريا bien sûr. باش نحط دوب ما تفور، دوب ما تغلي الصوص متاعي، باش نحط النواصر تفور فوقها. ريتو لهنا الماء الصوص غليت، باش نحط النواصر تفور من الفوق ونغطيها. نخليها تاخد تفويره الاولى بالكدا من غير ما نزيدها لا صوص لا حتى شيء. نخلطها كيكة، ريتو بدات تيبس لي شوية، هاني فورت. نخلطها فوق الكاسكاس، ريتوها بالزيت قعدت لي كعبه بكعبه ما عجنت ليش ما شاء الله. باش نغطيها ونخليها تزيد تفور شوية. لهنا في شطارتيه باش نرمي البطاطا، وباش نسقي النواصر بالصوص. شوفوا المرحلة هذه كل واحد يعمل كما يحب، راهو تنجم تسقيها النواصر منها للكاسكيس، معناها مش obligé عليك تفرغها في الصحفه. اني اخترت باش نفرغها في الصحفه، اسهل. اسهل لي شوية المرحلة هذه، من بعد باش نكمل نسقيها في الكاسكيت. الحصيل لهنا سقيتها مليح، شخشختها بالصوص، وباش نرجعها تفور، باش نغطيها هكا شوية على باش ال vapeur ترجع عليها، ونخليها تطيب في عقل عقلها. كي نحسها فورت باش نعاود نهبطها ونسقيها مرة أخرى بالصوص ونرجعها تفور على الطنجرة. لهنا النواصر ça y est حضرت طابت هي والصوص كل شيء مريقل. بقالي juste باش نرمي قرين فلفل في الاخر. الفلفل نتاعي حار برشا برشا، du coup ما نرميش برشا، نرمي قرين كهو. déjà ني فيها الهريسه وفيها فلفل احمر déjà محرحره، كان نكمل نرمي بزيت فلفل اخضر باش نلهلبهم الصغار مسكنين. حاصلو كيما شفتوا رميت قرين فلفل وخليته à peine 5 minutes يطيب فوق النواصر باش يسيب هك البنه نتاعو، وباش نحط النواصر نتاعي في بلاتو نتاع four وباش نحطها تتجمر في ال four. راهي الريحة تعشق بالحق، مغرفه الهريسه المدخنه زادت الشطر. حاصيلو هنا نريقل البلاتو متاعي، نحط فوقها الخضرة والدجاج والصوص، وباش نغطيها papier aluminium باش تقعد لي سخونة، ونحطها ندخلها لل four تتجمر لي شوية. في الفيديو نسيت ما حطيتش الفلفل الاخضر، هيك ال touche de verdure ناقصه حاصيلو في الفيديو، mais على غالب ان شاء الله مرة جاية.